السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله بحول الله. بالنسبة لباب التبرع من شركة DXN بدات، اللي بغى يتبرع الناس ديال سوريا وتركيا يتبرع لهم، يقدروا يدخلوا ال e-wallet ديالو. الناس اللي مسجله في DXN وعندها عمولات كتشبر كل شهر عمولات، تقدر تدخل DXN دابا ال page ديالك. بحال دابا انا دخلت ال page هنا، هادي ماشي page ديالي، واحد page اخرى، فهمتي، واحد page اخرى حتى هي ديالي اللي غنوريكم فيها الطريقة ديال التبرع. بعد ما كندخلوا ال page بحال هذا، نتوما كتعرفوا كتكون واحد الصفحة بحال هادي، كنحيدوها. بعد ما كنحيدوها كنجيو لهنايا في الحاشية هنايا، غنجبروا واحد ثلاثة الشرطات. بغيتش نبين الاسم، غتجبروا هنايا لوحة التحكم، شفتوها هادي، غتجبروها في الحاشية وغادي تهبطوا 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 تهبطوا، غتجبروا هنايا، ها هي، شتي هذا باب ديال التبرع لتركيا وسوريا، وغنضغطوا عليها بحال هكذا. ومن بعد ما نضغطوا عليها غتطلع لنا ال page ديالنا اللي بحال هيدا. نراقي الاسم نوريكم. هيدا كما كتشوفوا هذه هي باب التبرع. هنايا كنتبرعوا بالمبلغ اللي بغينا. شفتوا، شوف ما تحقرش راسك تقول انا عندي العلاوه قليله، انا ما عندي شي، واخا يكون عندك غير درهم، جوج دراهم، اورو، جوج الاورو، 10 الاورو، اللي قدرتي، اللي قدر على شي حاجة يعملها، كلشي في ميزان حسناتك. كتقرا هاد المعلومات اللي هنايا، هاد الشروط ها هما، كتقرا هاد الشروط. بعد ما كتكتب المبلغ اللي خصك هنايا ياك، كتهبط بحال هيدا، كتعمل OK موافقة على هاد الشروط، كتعمل ارسال صافي. وديك الساعة كيمشي ديك المبلغ كيمشي لعند كما كتعرفوا في الدولة فين حنايا. دابا انا في اسبانيا، غيمشي لاسبانيا، غيتجمع عند اسبانيا، فهمتي، وغيمشي، وهي DXN هي اللي مكلفة بهاد الشيء هذا، هاد الصدقة ولا هاد اللي غتجمعوا هاد التبرعات، عفوا، DXN هي اللي مكلفة. ممنوع تدي فلوس بيدك لتما ولا تدي شي حاجة اخرى، صافي e-point ديالك تبرع بيهم، هما غيجمعوا داكشي، هما اللي غادي يتكلفوا. تبارك الله عليكم وصباحكم مبارك مسعود.